من أعماق البحار إلى مزار عالمي يبهر الأنظار. سقطرى لغز المحيط وأرض المعجزات، حيث وجدنا بشرا عاشوا السعادة ل60 عاما بعيد عن العالم. وفي حلقتنا الثالثة نغوص في أسرار غابة فيرمن وأشجار دم الأخوين النادرة، ونكتشف طيدع لمعرفة نباتات وردة الصحراء، ثم إلى كليسن حيث المياه الفيروزية تشق طريقها وسط جروف صخرية تعانق السحاب. استعدوا لأكثر الرحلات غرابة وجمالا. سقطرى، الرحلة مستمرة.